Bon, les racines, les racines. Organes de la plante se développent dans le sol. Intervient dans la nutrition de la plante. تسمى في التغذية تاع la plante نلقاو هاد les racines. هي تشكل عفسة مهمة. Par absorption, l'eau plus les éléments aminés هي الأملاح المعدنية. Les ramifications permettent la fixation dans le sol. هادوك التفرعات تاع الغاسين اللي هي الجذور هي اللي تسمح لنا لا فيكساسيون تسمى تثبت في الارض. عندنا زوج انواع تاع لي راميفيكاسيون. عندنا جيوتروبيزم اللي هي بوزيتيف و فوتوتروبيزم نيجاتيف. L'organisation du système racinaire عندنا premièrement ramification. ramification الاولى اللي هي principale émet تمد لنا راميفيكاسيون دوزيام و راميفيكاسيون تروازيام حتى المهم حتى بزاف. هادوما من الدوزيام وروح لاتيرال. لي ديرنيي الاخرين اسمهم غاديسيل بالاو. هما هادوما لي بلو فين تسمى رقع كامل. لابسوربسيون اي بلو إلفي تسمى اسمو الامتصاص تاعهم يكون اكثر في لي بلو فين. ديفيرونت بارتي دو راسين عندنا لا كواف اللي هي هادي نبداو من التحت ونطلعو ياك. فورم كونيك تسمى مدوره. اكستريميتي دو لا راسين تسمى هي العفسه الاخرى كاع اللي نلقاوها. بروتيج لو ميريستيم راديكولير. الميريستيم هذاك الميريستيم الاول ولا دوزيام باش راديكولير من بعد نشوف. permet à la racine de se frayer un chemin à travers le sol. تسمح تخير توري لها طريق باش تجوز ياك. هادية لا كواف توري الطريق الاولى منين تبدا. لا زون دو كرواسونس اللي هي هادية كيفاش دايره هي كورت تسمى رقيق قصيره وليس كلير نلقاوها كلير بارابور اللي يكونوا من الفوق. نديرو هكا باش تبان شويه فونسي. في النيفو تاعها عندنا ديفيرونسياسيون دي تيسو كي لا كونستيتيو تسمى بزاف لي تيسو اللي يخدموها. هذه رقيقه سموها زون دو كرواسونس. واش دير تاني assure la croissance en longueur de l'organe. bon عندنا لا زون بيليفير اللي هي هذه. زون بيليفير renferme les poils absorbants. عندنا واحد لي بوال تغلقها à son niveau l'absorption de la sève brute. la sève brute وشنو هي النسغ الخام. لا دوكا عندنا لا كاتريام زون اللي هي زون دو راميفيكاسيون. هايليك هنا تجي فوق بيليفير ولا نقدروا نسموها سوبيروز. هي لا بارتي لا بلو امبورطونت en longueur et en masse. في الطول و في الماس تاعها à son niveau se forment tous les ramifications du système radiculaire. تسمى هنايا اللي بداو يتشكلوا لنا كاع هذوك التفرعات. دوكا عندنا سيستم راسينير. عندنا زوج انواع سيستم بيفوتون و فاسيكولي. عندنا هدايا راسين برينسيبال تاعو لا لونغور اي ديامتر تاعو بلو امبورطون كو لي راميفيكاسيون. هاوليك هو اللي يبان ومن بعديك عندنا تفرعات صغيره. هنايا عندنا ديفيسيل دو ديستانغي اسمه racine principale على les ramifications باسكو كاع قد قريب كاع قد هنايا نلقاوها عند لي زونجيوسبيرم ديكوتيليدون و جيمنوسبيرم. هنايا انجيوسبيرم مونوكوتيليدون. adaptation fonctionnelle عندنا au rôle de fixation croissance de racine يسمح لنا نمو تاع هذوك الجذور يسمح لنا لا فيكساسيون تاع لا بلونت ياك. كل ما يكبروا لي راسين باينه بلي تثبت هذيك لا بلونت. certaines plantes ont des racines adventives aériennes ou crampons. عندهم واحد العفسه هنا هايليك جايه زياده. هذه كي تكون فوق الارض ماشي هاديه تحت الارض سوتيرين وهاديه ايريان و كرامبون سموهم هاد العفايس.
L'absorption de l'eau et sels minéraux est max aux ampélifères grâce aux poils absorbants. هنا les classes ampélifères. Donc, deuxièmement, l'adaptation fonctionnelle à la fonction de réserve. Certaines racines sont tubérisées à la suite d'une accumulation de réserves de divers tissus. Comme عندنا l'hyper, un parenchyme cortical. Relation symbiotique qu'il y a entre les racines et autres organismes qui les bactéries, champignons, ou d'améliorer la nutrition.